بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كنت قد نشرت هذا الفيديو الذي ستشاهدونه الآن على قناتي السابقة، ولكن للأسف الشديد حذفت القناة وحذفت جميع الفيديوهات، ومع ذلك أيضا لم ينتشر الفيديو بالشكل المطلوب. يعني فيديو كهذا يتحدث عن مؤامرات، يتحدث عن خيانات بعض الحكام، يتحدث عن ما يحاك لهذه الأمة، للأسف الشديد لم يأخذ حقه من الانتشار. لذلك سأعيد نشر هذا الفيديو مرة أخرى، ولكن بطريقة أخرى. الطريقة هي التعليق الخفيف على بعض النقاط التي ستذكر في هذا الفيديو، فأرجو أن نشاهد هذا الفيديو سويا وأن نشارك في نشر هذا الفيديو. هيا بنا. المتحدث هو مايكل فلين، أول مستشار لدونالد ترامب، مستشار الأمن القومي الأمريكي لدونالد ترامب، وهو المدير السابق للمخابرات العسكرية الأمريكية. وتقريبا دونالد ترامب ينفذ ما قاله هذا الرجل في الفيديو، ربما تأخرت بعض الخطوات، ولكن يبدو أن ترامب ينفذ هذه الخطوات، وسوف نوضح ذلك أثناء المشاهدة. هيا بنا. I'm going to go right to this gentleman right here at the end of the Just asking to repeat the questions. Okay, I will. Sure will. Yeah. Thanks for coming out and your comments. I fully intend on buying the book. Can you give us an idea, a little prelude to what your plans are to defeat the ideology? Yeah, I mean, one of the things is that, and I start with this, and this really goes after being able to attack the ideology, discredit the ideology. I mean, we still have to do some military operations and the kinds of things that we're doing, but this doesn't mean, more boots on the ground, because I always get asked that question. One of the things that I call for in the book is the creation of a new 21st century alliance. Rabbi Hausman mentioned President al-Sisi of Egypt. أول ما ذكر تحالف القرن الواحد والعشرين مباشرة ذكر السيسي. أول ما تحدث عن هذا الموضوع، أول شخصية تحدث عنها مباشرة هي السيسي، وهذا يكشف لكم أن هذا هو أول بند في هذه المؤامرة على الإسلام والمسلمين. فخلونا نكمل. President al-Sisi is a good friend of mine. I've known him for a long time. He and I were we were colleagues when I was the senior intelligence officer at U.S. هذا الجزء يبين لكم أين نشأ عبد الفتاح السيسي. عبد الفتاح السيسي نشأ في المخابرات الأمريكية. هذا الكلام لأحمد موسى ومحمد الغيطي والجماعة اللي صدعونا بأسر الأسطول مش عارف إيه الأمريكي والمؤامرة الصهيو أمريكية، وهذا الكلام. الرئيس بتاعكم أصلا كان يعيش داخل المخابرات الأمريكية، نشأ في CIA، فيعني بطلوا هذا الكلام. يعني نكمل. Central Command down in Tampa, we had responsibility for East Africa, the Middle East, and Central Asia, and al-Sisi was the head of intelligence at that time in the Egyptian military. So he and I became friends, actually, and what I felt like we should have done was we should have embraced him when he gave his great intellectually courageous speech at the Al-Azhar Mosque at the end of about a year and a half ago, beginning of 2015, end of 2014. And Al-Azhar Mosque, for people that don't know, it's kind of like the analogy is sort of like the Vatican of the Muslim world. And first time a Muslim leader of a country ever spoke in front of that, other than an imam or a cleric. So he stood there, and we did not embrace him. We should have embraced him. طيب، ماذا قال السيسي في هذا الخطاب الذي يشيد به مايكل فلين؟ الخطاب كان يتضمن اتهام للمسلمين. كان يقول السيسي تقريبا انتوا مليار ومش عارفوا كام عاوزين تقتلوا الآخرين، ما فيش تسامح. فكان هجوم السيسي على الإسلام وعلى المسلمين بصفة عامة، وهذا هو خطاب الغرب. فهو مبسوط جدا انه هذا الكلام يقال في المسجد الأزهر، الجامع الأزهر اللي هو شبهه بالفاتيكان، لأنه تقريبا لن يذكر هذه الجزئية، لكن هذا الخطاب معروف في 2014. فنكمل. One of the things that I call for is a new 21st century alliance, and principally putting the burden on the backs of the Arab world. يتحدث هنا عن تحالف القرن الواحد والعشرين، وهذا التحالف يتحدث عن إلقاء العبء على الدول العربية، وهذا ما يقوم به ترامب الآن. ترامب الآن يخرج من المنطقة ويترك الأعباء على الدول العربية أو التي تسمى إسلامية، زي تركيا، زي الأردن، زي مصر، زي السعودية، الإمارات، كل الدول العربية. وبالتالي أمريكا تضمن مبيعات أسلحة وتتفرج من بعيد. لا تحتاج أمريكا أن تتدخل وأن ترسل الجنود، لا، نشكل تحالف أو نشكل ناتو عربي أو نشكل تحالف إسلامي
هذه المسميات كلها هذه ما تخطط لها أمريكا. فهؤلاء ينفذون هذه الخطوة، ربما يعني وصلوا إلى بعض الأشياء المهمة فيها، لكن هذا الكلام ينفذ من قبل ترامب الآن. نكمل كلام هذا الرجل. And Al-Sisi was calling for that. So there's some steps that we're trying to take right now, actually in the political process, to try to get this idea in place. It will exist. It will exist. Trust me, it will exist because we have to. The Arab world has to take more responsibility for what's happening. But in order to get there, they're going to need U.S. leadership. But the idea of discrediting the ideology. طبعا هنا يتحدث عن تشويه الأيديولوجية، يعني تشويه العقيدة، تشويه الفكر، وهنا يقصد الإسلام وليس مجرد فقط مجموعة معينة، لا يقصد الإرهاب ولا التطرف. الإسلام بالنسبة لهؤلاء سرطان. شاهدوا الفيديو وركزوا على المصطلحات. 40 years discrediting the ideology of communism. 40 years. I mean, I remember as a kid talking, about communists, right, in school and what it meant and what we had to do as a kid growing up. We can't talk about radical Islamism in our school system. I mean, you'd be thrown out, you'd be suspended, you'd be sent home, and then you as parents with your kids, people would be wondering about you. You'd be called names. We can't have that. We are facing another ism, just like we face Nazism and fascism and imperialism and communism. This is Islamism. هذا هو فكر الإسلام. ركز معايا في المصطلحات. And it is a vicious cancer inside the body of 1.7 billion people on this planet. And it has to be excised. ركز معايا، بيتحدث عن جميع المسلمين، لا يتحدث عن مجموعة صغيرة أو مثلا 1,000,000 شخص أو مجموعة من الإرهابيين، مجموعة من المتطرفين، لا، هو يتحدث أن هذا الفكر الإسلامي الذي ينتشر في جسد 1.7 مليار شخص، هذا يجب أن يستأصل. كلام هذا الشخص. نرجع تاني لهذه النقطة، اسمعوها مرة أخرى. People would be wondering about you. You'd be called names. We can't have that. We are facing another ism, just like we face Nazism and fascism and imperialism and communism. This is Islamism, and it is a vicious cancer inside the body of 1.7 billion people on this planet, and it has to be excised. And we should not fear this idea. We should define it clearly, and we should go after it. Egypt's having the damnedest time right now, and we should be. طبعا هذا الرجل يركز تماما على مصر وعلى السيسي، لأن السيسي هو العميل المخلص لهم، هو الذي يقود هذه الحملة حتى الآن. السيسي هو الرجل الأمريكي الصهيوني في منطقة الشرق الأوسط، ولذلك يركز تماما على السيسي وعلى مصر. طبعا مصر عندها أكبر جيش في المنطقة في دول الشرق الأوسط، وبالتالي هم يحتاجون لهذه القوات ربما في تنفيذ مهمات أخرى داخل المنطقة. ركزوا معي. We should put Al-Sisi on a pedestal. Honestly. I mean, we should because it's like the guy is like he recognizes it for what it is. Now, why? Maybe he spent a lot of time in the West. Maybe because he's got a decent education. Maybe because he's just a guy that. بيقول ربما لأنه حصل على تعليم جيد. أمال لو ما حصلش على تعليم جيد كان عمل إيه يا عم؟ ده السيسي ده مضحك جدا، يعني كل الخطابات التي يلقيها السيسي ربما تترجم في المستقبل إلى مسرحيات أو نكت أو فكاهة. المهم أمال لو ما كانش متعلم كان حصل إيه؟ خلونا نكمل يعني. Gets it. But he recognizes that, hey, and frankly, as I've said very publicly, Egypt is one bullet away from total anarchy. Total anarchy. Al-Sisi gets assassinated, which I know that he's got massive protection around him. But if he goes, there's not some other guy behind him. There's some other people, but there's not somebody like him. ركزوا معايا في الكلام القادم. خلي بالكم
هم يدركون تماما أن السيسي ديكتاتور، وأنه لا توجد قيادات، وأنه جرف البلاد، وأن هذه البلاد ليس فيها قيادات، ومع ذلك يدعمون هؤلاء. لماذا؟ لأنه البديل هو شخص آخر لا يتحكمون فيه، أو يقولون الفوضى، طبعا أسهل شيء. لكن هم يدعمون محمد بن سلمان، يدعمون السيسي، يدعمون هؤلاء لأن هؤلاء هم الذين ينفذون أوامرهم. ولذلك ربما موضوع فهم السيسي للأمور، لا، هو مش فاهم الأمور، هو يسير على الأجندة الأمريكية والصهيونية كما يقول ترامب. نكمل. That's a problem. It's a problem in that region sometimes, you know, where you don't build, like Israel builds leaders. They invest in their future. These countries, they don't. They don't. They steal. They steal. So they steal from their future. So a guy like Al-Sisi, he recognizes that to a degree, and I think that others, the monarchies, have a difficult time, you know, and they have to invest in their future. I think that what happened, back to your question, I think that what happened was a smart decision because they looked at the future. They looked at a 30-year-old kid that could be around for 60 more years because he comes from a line that actually lives a long time. They look at that, okay? So maybe he'll be around till he's 90 and he can take Saudi into a new direction. I hope. I mean, I'm hopeful in that. I'm actually talking to a lot of these folks in that country, encouraging them to think like that. And I hope that they do. This 21st century alliance is an alliance where you bring the Muslim nations together, the leaders. So like President Al-Sisi, you know, Egypt, the Kingdom of Saudi Arabia, which is Mohammed bin Salman. خلي بالكم بيتكلم عن ملك السعودية هو محمد بن سلمان. ركزوا معاه. أول حاجة السيسي وبعدين محمد بن سلمان. You know, what about countries like, what about Indonesia? I mean, Indonesia too. Yeah, Indonesia too. Singapore is actually doing some good work. Indonesia must be brought into this as well. So essentially from Indonesia to Morocco, but there is a tighter shot group where these nations are willing to provide capabilities. They're willing to provide boots on the ground, but they don't know how to organize themselves. They don't know how to lead this type of a coalition. And in a way, if you were to use an analogy, it would be like a sort of an Arab NATO-like, you know, organization. زي ما قلنا الحديث عن الناتو العربي، هذا الرجل تحدث عنه من حوالي سنة تقريبا أو أكثر. يتحدث عن تشكيل قوة اسمها ناتو عربي أو ما يشبه حلف شمال الأطلسي. يعني هذا هو الكلام. But a new type of one, yeah. And one that where the Arab nations have to take some responsibility. They have to be held accountable. They have to step up to the plate. الآن انتهى الفيديو، وكما رأيتم هذا ما يحاك لهذه الأمة. هذا الذي تخطط له أمريكا، أن تستغل الجيوش العربية في ماذا؟ في محاربة الإسلام في الداخل، في مواجهة الشعوب العربية والإسلامية، ليس لمحاربة خطر ما. هذا الرجل يتحدث عن استئصال 1.7 مليار مسلم، لا يتحدث أبدا عن مجموعات صغيرة أو هذا الكلام الذي يروج في الإعلام. ربما أحيانا الإعلام عندما يريد أن يقول محاربة الإسلام لا يقول هكذا، ولكن يقول محاربة التطرف، محاربة الإرهاب. لكن هذا الرجل أتى بالكلمة بشكل واضح وصريح. هذا الفيديو لا أدري كيف لا ينتشر، كيف لا نعرف أن هذه الجيوش وهذه الحكومات التي تتحدث عن تشكيل قوة لحماية المنطقة إنما هي تشكل قوة لمحاربة الإسلام، لمحاربة الشعوب، لمصلحة أمريكا وإسرائيل فقط لا غير. ولذلك أيضا الذين يؤيدون هؤلاء الحكام الخونة جميعا هم أيضا يشاركون في مؤامرة الحرب على الإسلام. مؤامرة الحرب على الإسلام. نحن نتآمر على الإسلام، نحن من داخلنا. هؤلاء الحكام هم أكبر مؤامرة على الإسلام، ولا يمكن أن تتحرر هذه البلاد، ولا يمكن أن نواجه المؤامرة الغربية قبل أن نتخلص من هؤلاء الحكام. ممكن الآن حد يسأل لماذا لم يتحدث هذا الرجل عن المسلمين في الصين أو في بورما أو في الهند أو غيرها من الدول التي فيها أعداد كبيرة من المسلمين؟ الإجابة لأن هذه الدول خصوصا الصين والهند يقومون بإبادة المسلمين،
وهذا يحقق الهدف الذي تحدث عنه هذا الرجل، وهذا يفسر التعامل الغربي مع قضايا المسلمين في هذه المناطق. إبادة جماعية، 1,000,000 شخص الآن في معسكرات التأهيل أو في السجون الصينية ولم يتحدث أحد، فقط استنكار، استهجان، تنديد، لكن لا يوجد تحرك، لا يوجد تصريحات قوية على الأقل. بينما رأينا كيف تحركت أمريكا بطائراتها من أجل إنقاذ الإيزيديين في العراق مثلا، هذا مثال. فهذه الدول تقوم بالدور الأمثل لإبادة المسلمين، لذلك لم يتحدث عنها. الخطر الأكبر هو هؤلاء الذين في دول الشرق الأوسط، لأنه أنتم عارفين طبعا بالنسبة للغرب العرب ناس عندهم قوة، عندهم حماسة، عندهم كره للغرب، فهم يخافون من هؤلاء بشكل أكبر، لأن الحكومات العميلة لو سقطت سوف ينفرط هذا العقد، وهذا ما لا تريده أمريكا ولا دول الغرب. هل سينجحون في هذه الخطة؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرد كيدهم في نحورهم. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.